السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم في فيديو جديد وفي ميثود جديدة باش نكالكيليو واحد لانتيغرال اللي هي انتيغراسيون دو فونكسيون راسيونيل. مزيان. هاد لي فونكسيون راسيونيل سو سون دي مثلا دي بولينوم، مثلا بولينوم على بولينوم. وكما قريتو في الالجبر جوج، يعني قريتو واحد لا ميثود على واحد البارتي في الالجبر جوج اللي هي ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل. يعني اون فوا لقيتو واحد الكسر، واحد البولينوم ولا فونكسيون سير فونكسيون، توجور ديما كتشوفو واش يمكن ليك دير لها لا ديكومبوزيسيون ليمون سامبل. الا كانت صعيبه دير لها انتيغرال، يعني غادي تمشي غتوجه لديكومبوزيسيون ليمون سامبل. الا كانت سهله راه ما غاديش تحتاج ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل. مزيان. اذا على بركه الله نديرو واحد ليكزومبل باش تفهموا مزيان هاد لا ميثود. واحد l'intégral I égale à l'intégrale par exemple 0 à 1 de x à la puissance 4 sur x plus 1 x au carré plus 1 dx. مزيان. اذا هاد الفونكسيون قبل ما دير لها لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل، بطبيعه الحال خصك تشوف اولا خصك تشوف الدوغري ديال الفوق والدوغري ديال التحت. الا كان الدوغري ديال الفوق اكبر من الدوغري ديال التحت، يعني مازال خصك دير دي تكنيك باش تفرق، مثلا باش تفرق تزيد شي حاجه الفوق وتنقص. عادي يمكن ليك تلقى واحد الفونكسيون اخرى بحيث الدوغري ديال التحت يكون الدوغري كبر من الدوغري ديال الفوق. مزيان. هنا الا كتشوف الدوغري ديال الفوق هو 4، وهنا اكس في اكس كاري، يعني الدوغري ديال هنا هو 3، 2 بلس 1 هي 3، هنا كبر من هنا. مزيان. يعني خصنا نديرو دي تكنيك، يعني شي حوايج هنا باش نلقاو واحد لو تيرم اللي الدوغري ديال الفوق اصغر من الدوغري ديال التحت. عادي يمكن لينا نديرو لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل. اذا على بركه الله ايكال لانتيغرال دو 0 ا 1. هنا الا كتلاحظوا بامكان لينا نستعملوا ديك المتطابقه الهامه ليدونتيتي روماركابل نيميرو 3 x à la puissance 4 moins 1 plus 1. ما درنا والو، غير زدنا 1 ونقصناه، يعني x à la plus 1 فاكتور x à la puissance 2 dx. مزيان. كتبان لكم اللي هي لانتيغرال نقسمو الكسر، يعني x هذه شحال كتساوي؟ هي x au carré moins 1 à la puissance au carré، اللي هي x au carré à la puissance au carré moins 1 à la puissance au carré sur. نمشي معكم دقة دقة باش تفهموا مزيان، يعني بلا ما نتسرع. بلس 1 sur x plus 1 x au carré plus 1. مزيان. dx. مزيان. كيتيغرال لانتيغرال دو 0 à 1. هادي راه ايدونتيتي روماركابل نيميرو 3 اللي هي x au carré plus 1 فاكتور x au carré moins 1، ياك؟ اللي هي sur x plus 1 x au carré plus 1 plus 1 sur, par exemple, x plus 1 fois x au carré plus 1 dx. ياك؟ كيتيغال لانتيغرال دو 0 à 1، يعني إلا كتلاحظوا x au carré plus 1 غيمشي مع x au carré plus 1، وهاد x au carré moins 1 عاوتاني ايدونتيتي روماركابل نيميرو 3، يعني متطابقة عامة رقم 3 اللي هي x plus 1 fois x moins 1 sur x plus 1. ياك؟ نفرقوا كاع الكسر اولا نفرقوا لانتيغرال لوغسك لانتيغرال لينيير، يعني بامكان لينا نفرقوا دي اكس بلس لانتيغرال 0 à 1 1 sur x plus 1 فاكتور x au carré plus 1 دي اكس كيتيغال. عاوتاني هنا غادي نختزلو x plus 1 x plus 1، غادي يبقى لنا لانتيغرال دو 0 à 1 x moins 1 dx plus هادي غنسميوها باغ اكزومبل واحد جي دو اكس، اولا اف دو اكس افيك اف دو اكس ايكال هاد، اولا عفوا لانتيغرال باردون لانتيغرال دو 0 à 1 هادي غنسميوها اف دو اكس دي اكس. فهمتوها؟ هادي دابا كلها راه هي اف دو اكس، لانه هادي اللي غادي نديرو ليها لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل. كيتيغال هذه الدالة الأصلية ديال x هي x au carré sur 2 موان الدالة الأصلية ديال واحد لا فالور
او لا واحد سميتو واحد الغيال، واحد العدد هو اكس بهذا في البرودوي ديال هذا، يعني موان اكس 0 1 بلس لانتيغرال دو 0 à 1 اف دو اكس دي اكس اللي هي 1 sur 2 moins 1 0 0 يعني غيمشي 0 بلس لانتيغرال 0. انا حسبت يعني فرقت الانتيغرال، حسبت هذا بوحدو، عاد نمشيو هاد الانتيغرال بوحدو مزيان. اف دو اكس دي اكس كي تيغال 1 sur 2 moins 1 اللي هي moins 1 sur 2 plus l'intégrale de 0 à 1 f de x dx. اشنو بقى لينا دابا نحسبوها ولا اشنو بقى لينا دابا نديرو؟ هو هاد اف دي اكس نديكومبوزيوها اون اليمون سامبل. مزيان. f de x égale à 1 sur x plus 1 facteur x plus 1 au carré qui est égal encore x plus 1 هنا x au carré plus 1. مزيان. هنا لا دوغري ديال هنا هو 1 يعني الفوق غيكون 0 يعني غيكون غير واحد لا فالور اللي هو a، والفوق هنا عفوا لو تيرم جوج هنا فيه او كاري يعني الفوق غيكون او كاري موان 1 اللي هي 1 يعني غيكون هنا واحد بي اكس بلس سي. لين نفترض انه لو دوغري هنا هو 3 الفوق شنو غيكون؟ لو دوغري 2 يعني 3 ناقص 1. مزيان. اللي هي مثلا بي اكس كاري بلس سي اكس بلس دي. مزيان. مي هنا عطانا اولا لقينا غير جوج. مزيان. اذا باش نلقاو ا اي بي اي سي كاينين دي تكنيك اللي قريتو في الالجبر جوج ديال لي ديكومبوزيسيون اليمون سامبل. قلنا par exemple x plus 1 fois f de x avec x فاش كتنعدم هذه موان 1 يقال شحال غتعطينا هنا الاخوان؟ الا ضربنا هذه كاملها، عرفتي هذه دابا الا ضربناها كاملها في x بلس 1 هنا غادي تمشي لينا x بلس 1 لانه هنا غادي تكون x بلس 1 فوا x بلس 1. مزيان. اولا نديروها كاع x بلس 1 sur x بلس 1 fois x plus 1 مي هنا au carré avec x égale à moins 1. مزيان. إيكال هنا غنضربوه في x plus 1 والتا هنا غنضربوه في x plus 1. هنا ضربنا في x plus 1 شحال غتعطينا؟ غتعطينا هنا a plus bx plus c fois x plus 1 sur x au carré plus 1 mais avec la condition x égale moins 1. مزيان. هذا اش غتعطينا؟ هذا بعدا غيمشي و يعني غيبقى لينا 1 sur x au carré plus 1 avec la condition اللي هي x égale à moins 1 qui est égal هنا a la condition égale x égale moins 1 moins 1 هنا يعني 0 غيمشي لينا هادشي كامل بلس 0 دونك moins 1 هنا شحال غتساوي لينا؟ moins 1 مكرر هي 1 يعني 1 sur 2 égale à a. المهم هاد الطريقة يقدر مثلا ما كديروش هاد لانديس بحال هكا مي راه بحال سي لا ميم شوز يعني كاين بزاف ديال الطرق باش تلقى ا ولا راه هادي اللي كاينه تقريبا يعني اشنو لقينا ا ايكال 1 سور 2. مزيان. دابا خصنا نلقاو بي. الا بغينا نلقاو بي ولا سي نحاولوا نلقاو سي عاد بي نحسبوا اف دو زيرو باش نتخلصوا من هاد بي نحسبوا اف دو زيرو. اف دو زيرو ايكال 1 سور 1 بلس 1 اللي هي 1 فوا 1 او لا 0 بلس 1 اللي هي حتى هي ايكال a sur 1 اللي هي a بلس هنا 0 بلس سي يعني سي sur 1. مزيان. implique 1 égale à a plus c implique c égale à 1 moins a qui est égal à quoi? c égale à 1 moins 1 sur 2 اللي هي سي شحال غادي تساوي لينا حتى هي 1 sur 2. مزيان. بقات لينا دابا نحسبوا بي نديروا واحد الطريقه اللي هي ديال لا ليميت. الا حسبنا لا ليميت مثلا هنا باش نعطيكم واحد الطريقه الا حسبنا مثلا لا ليميت ديال هذه غادي تساوي لنا صفر لانه كناخذوا اكبر دوغري هنا واكبر دوغري هنا غادي نختزلوه باكس غيبقى لنا واحد الاكس هنا يعني
بلس لانفيني تحت يعني 0. مي إلا بغينا مثلا يكون هنا أس 2 وأس 2 باش نختزلو بإكس أس 2 وتبقى لينا بي، خصنا نضربو هنا في إكس. هنا في إكس يعني هادشي كامل ملتيبلي بار إكس. مزيان. دونك on a quoi? La limite, ou la g de x fois f de x lorsque x tend vers plus l'infini, la limite lorsque x tend vers plus l'infini égale à x égale à quoi؟ هنا إلا ضربنا في x هنا غادي تكون كنتمنى تفهموا، هنا غادي تكون x، وإلا حسبنا لا ليميت هنا غادي ناخدو لا دوغري اللي كاينه في الفوق، وهنا غادي كاين اكس اس 3. مزيان، يعني هادي غادي طونفيغ لينا فيغ زيرو اللي هي زيرو. كي تيكالو هنا غادي نضربو هنا في اكس. الا حسبنا لا ليميت غادي نختزلو باكس غادي تبقى لينا هنا بلوس هنا الا ضربنا هنا في اكس يعني هنا اكس او كاري فوا اكس ياك. مي غادي ناخدو البلو غون او لا لو غون دوغري و حتى هنا غادي نختزلو باكس او كاري غتبقى لينا بي. مزيان، هي بي. اشنو استنتجنا هنا بلي ان ا بلس بي ايكال زيرو، سو كي امبليك كو بي تيكال ا موان سو كي امبليك كو بي تيكال ا كومبيان؟ بي تيكال ا موان 1 سور 2. مزيان. دونك دابا يمكن لينا نكتبو اف سو لا فورم. Donc f de x est égal à 1 demi, 1 demi fois x plus 1 plus 1 demi facteur 1 moins x au carré plus 1. مزيان. مزيان الإخوان، لأنه هنا b plus x b كتساوي لنا ناقص 1 ها هي، يعني داكشي علاش قلنا ناقص x هي هادي. مزيان. إذا دابا بإمكان لينا نديرو ديك لانتيغرال، نحسبو ليه لانتيغرال. قلنا l'intégral de 0 à 1 de f de x dx est égal à l'intégral de 0 à 1 de quoi? 1 demi 1 sur x plus 1 plus 1 demi 1 moins x au carré plus 1 dx. كي يتيغال نعملو مثلا بهاد واحد على جوج، l'intégral 0 à 1 1 sur x plus 1 plus 1 moins x au carré plus 1 dx qui est égal à 1 demi عفوا نديرو مازال واحد القضية اللي هي x plus 1 plus هذا نفرقوه، يعني 1 sur x au carré plus 1 moins x sur 1 plus x au carré dx اللي هي 1 sur 2. البريميتيف ديال هادي شناهي؟ هي الإلين دو إكس بلس 1، لأن الإلين البريميتيف ديالها هو داكشي اللي كيكون الداخل ديالها بريم سور داكشي اللي كيكون الداخل ديالها، هادشي اللي كاين. إلين دو إكس اون جينيرال إلين دو إكس بريم كي تيكالا إكس بريم سور إكس كي تيكالا 1 سور إكس. مزيان، نفس الشيء بالنسبة لهنا بلوس هادي إلا عقلتو عليها هنا هاد 1 هي إكس بريم، و شنو هي هاد الفونكسيون اللي كنديرو لها بريم كتعطينا هادشي هي لارك طونجونت دو اكس موان هادي حتى هي الإلين، لأنه هادشي اللي درنا ليه بريم هنا شرا عطينا 2 اكس. مي حنا بحال إلا درت إلا قالنا أولا إلا بغيتو نديرو بحال هكا راه هي هاديك 2 اكس هنا، هادشي راه الإلين ديال 1 بلس اكس او كاري سور هاد جوج دون انترفال 0 1. مزيان، نحسبوها 1 sur 2 إلين 2 plus l'arc tangente de 1 plus quoi? ou la moins إلين 2 sur 2 moins إلين de 1 moins arc tangente de 0 plus لأنه moins مع plus moins مع غيعطينا plus إلين de 1 sur 2. مزيان، qui est égal à 1 demi إلين de 2
ln de 2 moins ln de 2 sur 2 لا غتعطيكم ln de 2 sur 2 plus arc tangente de 1 ln de 1 غتعطينا 0 ln de 1 حتى هي غتعطينا 0 غيبقى لنا موان arc tangente 0 l'arc tangente de 1 égale combien? L'arc tangente de 1 égale pi sur 4 égale à 1 demi ln de 2 sur 2 plus pi sur 4 moins l'arc tangente de 0 égale à 0. مزيان est égal à ln de 2 sur 4 plus pi sur 8 d'où quoi? L'intégrale est égale à combien? moins 1 ولا moins 1 sur 2 plus هاد l'intégrale يعني moins 1 sur 2 plus هاد l'intégrale هو moins 1 sur 2 plus هاد le terme ln de 2 sur 4 plus pi sur 8 مزيان. إذا هذا هو ولا هذه هي لا ميثود ديال l'intégration des fonctions rationnelles. كنتمنى تفهموا هاد ليكزومبل وكنتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.